خاصني نهضر اولا على واحد المسائل. مثلا كاينين لي فاكتور دو بروتيكسيون اللي هما الانسان فين كبر، المحيط اللي كبر فيه، فين ترعرع، الناس اللي كانوا معاه، كيفاش تربى، كيفاش تلقن بزاف المسائل في حياته اللي كتكون ليه واحد الحمايه اللي كيقدر انه يواجه هذه الجائحه هذه. وطبيعه هذه الجائحه كتخلي الناس انهم كما عرفنا الان بانهم خاصهم يكونوا في دارهم، خاصهم يبقاو في الدار ما يخرجوش بزاف. فبالتالي اكيد ان هذا الشيء كيشكل واحد الضغط كبير اللي تيكون عندهم هاد لي فاكتور دو بروتيكسيون كيف ما قلت، يقدروا انهم يواجهوا هذه الجائحه بشكل احسن من الناس اللي تيكون عندهم على العكس دي فاكتور دو فولنيرابيليتي، سيتادير انهم ما تيكونوش توفروا على واحد الحمايه في الطفوله ديالهم، كيفاش كبروا، كيفاش عاشوا، يعني لو فيكو ديالهم في المحيط اللي كبروا فيه كيف ما قلت، ما تيكونوش توفروا على الحمايه اللازمه باش انهم يواجهوا هذه المشكله اللي احنا فيها بالشكل اللازم. وبالتالي كاينين الناس بطبيعه الحال اللي غيتاثروا اكثر من الاخرين. فالناس اللي عندهم هاد لي فاكتور دو فولنيرابيليتي كنقدروا نشوفوا عندهم مثلا دي زونغواس، واحد لو ستريس بزاف، كاين ما يسمى بنوبه الهلع، يعني واحد لي كريز دونغواس. الانسان كيقدر لابوش كتولي عنده سيش، يعني كينشف ليه فمو، تيولي كيقدر يترعاد، كيجوا لي بالبيتاسيون كاردياك، كينشف ليه الحلق كيف ما قلت، وتيقدر الناس يقولوا بان هذه راه مثلا جاتني كورونا، يعني بحال دي سين اللي هما بحال كيسمعوهم شي شويه في لا تيلي بانه راه الا حسيتي بالكحبه ولا هما تيقدروا يديروا ان تي بو واحد ماشي مقاربه، مي كاينه واحد لا سيميليتود، كيتوهم كيتوهم بانه ربما هذه راه كورونا اللي جاتو. وبالتالي يعني بالنسبه للناس الاخرين اللي متوفرين له واحد الحمايه اكثر، قليل فوقاش نقدروا نشوفوا عندهم مثل هذه المسائل، سواء كان كيف ما قلت لك عنده هاد لي فاكتور دو بروتيكسيون، يعني كيف ما كان الانسان ولا بد ما غيتاثر، لانه بزاف الحوايج اللي كان كيمارسهم في حياته اليوميه تبدلوا. فلو ستريس ولا بد غادي يكون يعني الانسان كيخاف حتى على العائله ديالو، ما كيبقاش غير على راسو، كيخاف حتى هو الا كان تصاب وبلا ما يعرف يقدر يعادي وليداته ولا لا فامي ديالو اون جينيرال. اكيد بانه كاين واحد التاثير نفسي، ولكن ما نساوش بانه بدرجات، ولا بد ما كيكون واحد درجات اللي مثلا تروب انتونس، يعني الانسان اللي ما تيقدرش يبقى يجيري مزيان هذاك لو ستريس اللي فيه، او لا بطبيعه الحال اللي كاين اللي عنده داك لو ستريس اللي لا مي كيقدر يبو لو جيري، كيقدر انه يمشي مع الامور وكيتسنى من هنا لقدام الحلول اللي غادي تقدر دير الدوله، او الحلول اللي غادي يجيبها العالم من هنا لقدام ان شاء الله. كاينين عده حالات، يعني بحال هذا المثال نيت اللي قلت لك هو اللي انا شخصيا يعني ما نبغيش نعمم، ولكن شخصيا الحالات اللي شفت واللي تواصلت معاهم وهما اللي كيخافوا بزاف من انهم راه تقدر تجيهم كورونا، وكيقدروا داك لو ستريس واخا ما نوصلوش لنوبه الهلع اللي شرحت من قبل، واخا ما نوصلوش لهاد لي كريز دو بانيك. كاينين الناس اللي كيحسوا براسهم غير بلا فاتيك ولا غير بو ان تي بو دو ستريس، كيخاف ياك ما جاتو كورونا ويقدر يعادي الناس اللي معاه. كاينين الناس اللي كيقدروا يتحرموا من بزاف د الحوايج يعني وكيبقى كيفضلوا انهم يبقاو في الدار. كاينين اللي كيعانيوا من مالوغوزمون من واحد التصرف اللي كيشوفوه ديال ناس اخرين اللي كيصوروه ولا تيقولوا على انهم كيف ما تنقولوا حنايا ما مسوقينش. كاينين شي ناس اللي تيخافوا من واحد التصرف ديال ناس اخرين، وبالتالي هذا كيأثر عليهم بواحد الشكل سلبي. الاطفال حتى هما يقدروا يعانيوا او يقدروا ما يعانيوش، يعني سولون لو دوغري، يعني كاينين دي دوغري. كاينين هناك واحد الاطفال، هو عامه الاطفال في الصراحه على حسب لي بارون ديالهم، على حسب المحيط اللي عايشين فيه غادي يشوفوا ان تي بو. يعني نقدروا نهضروا على الطفل مثلا قبل ما يبدا يتكلم، مثلا الطفل اللي باقي صغير وباقي ما كيعرفش يهضر، نقدروا نهضروا ميم على الرضيع حتى هو يقدر يتاثر او لا يقدر ما يتاثرش. كيفاش؟ الام ديال الطفل اللي كتكلف به، المحيط ديالو، ولكن بالاخص الام ديالو الا كانت متوتره بزاف
الطفل يعني كنعرفوا بانه الحنان اللي غادي توفر ليه الام ديالو، وهذا الحنان هذا يعني كيتجلى في ان كيفاش كتوكلو، فاش كترضعو، فاش كتلعب معاه شي شويه، الهضره اللي كتهضر معاه مالغري كو ما تيفهمش ولكن تيفهم وكتوصلوا ليموسيون. يعني فاش كنلاحظوا بان بعض الامهات واخا الوليد ديالها ما تيهضرش ولكن كتغني ليه، كتهضر معاه بواحد الشكل حنين بواحد الطريقه زوينه، فتتوصلوا هذيك ليموسيون الرضيع. هذا الطفل هذا الى حس بواحد لو شونجمون بروسك، يعني الام ديالو الا كانت تاثرت بزاف بحال كيف ما هضرنا دابا من قبل، الام ديالو سي اون ادولت، ولكن الا كانت تاثرت بواحد الشكل سلبي كبير غادي يحس بان الطريقه اللي بدات كتهزو بها تغيرات، كيحس بزاف المسائل اللي تغيرات من حوله، وبالتالي يقدر يتاثر بواحد الشكل كبير حتى هو. بينما الطفل اللي كي الى اكسي لا بارول، يعني بدا تيهضر، سا ديبون دو كيفاش هضروا معاه الاباء ديالو، كيفاش هضرت مع الام ديالو الاب ديالو، شنو تيقولوا ليه على كورونا. يعني خاصنا نصارحوا الاطفال ونشرحوا لهم شنو كاين سون دراماتيزي لي شوز، يعني ما نكثروش عاوتاني بزاف، ما نتخلعوش من واحد الدرجه اكثر من اللازم، ما نبقاوش متبعين غير لي زانفو اللي تيقولوا لنا شحال ماتوا الناس، شحال خرجوا، شحال الناس تصابوا بالجائحه بهذا الفيروس. ولكن او ميم طون نقدروا نشرحوا ليه بان هذا الشيء راه مومونطاني، سي حاجه اللي غادي تدوز. نقدروا نشرحوا ليه بانه غادي ناخذوا لي بريكوسيون ديالنا، ومن بعد هذا الشيء بطبيعه الحال راه عنده واحد المده مؤقت، ومن بعد راه غدوز هذه الجائحه. في الحقيقه الا كان واحد العنف وتزاد، يعني انا صراحه ما طلعت على شي احصائيات، ولكن في حالة ما إلا كان هذا العنف هذا فربما غادي يرجع لأنه الناس تجمعوا بزاف في ديورهم. الزوج والزوجة ربما كانوا خدامين قبل من ما تكون هذه الجائحة، il déstresse un petit peu peut-être في لو طرافاي ديالهم، عندهم بزاف لي زاكتيفيتي اللي كيديروا، وبالتالي كتجي هذه الجائحة وكتضغط علينا بواحد الشكل على أساس أننا نبقاو في ديورنا. وربما كاينين دي زابيتود اللي ما موالفينش انهم يتلقاو كل نهار ديما في الدار ديما مجموعين، ربما غير الزوج اللي خدام، وبالتالي كيبقى بزاف واحد الوقت كبير في الخدمه ديالو، عاد منين كيجي كيدخل للدار كيتلقى هو والزوجه ديالو في واحد الوقت يعني قليل، يقدر يكون هذا العنف هذا، يقدر يكون هذا لو ستريس واحد المحيط اللي هو انكسيوجين، يعني واحد المحيط اللي هو ديجا فيه لو ستريس عفوا. مي فاش جات هذه الجائحه هذه، طبيعه هذا الفيروس هذا اللي كيلزم علينا اننا نكونوا وسط الدار ديالنا ونجمعوا فيها، كيخلق ربما واحد المتاعب، لانهم الازواج ما كانوش مولفين على هذه طبيعه العيش. وبالتالي هنايا فين كنلاحظوا بانهم كاينين واحد الازواج اللي كيف ما قلتي كيولي واحد العنف بيناتهم. بينما ما نساوش اننا نذكروا حتى الجانب الايجابي، كاينين بعض الناس اللي بشكل مغاير يعني بداو كيتفاهموا اكثر، يعني قدروا يتلاقاو وقدروا يتفاهموا اكثر. يعني بعض الازواج اللي كانوا واحد ليفيتمون، كانوا ربما ما كيشوفوش راسهم يقدروا يتفاهموا، ما يقدروش يجلسوا ويتحاوروا على بعض الاشياء، فربما هاد كورونا هذه لزماتهم على انهم يجلسوا في الدار، وبالتالي قدروا يتفاهموا اكثر لانهم كيتحاوروا. هذه الجائحه هذه وهذا الشيء اللي واقع حاليا هو ما يسمى، نقدروا نقولوا بالنسبه للناس اللي انتحروا، ما يسمى بان اليمون ديكلونشور، يعني واحد المساله اللي جات كانت سبب داكور، وكيف ما تنقولوا النقطه التي افاضت الكاس. ما يمكنش نرجعوا بانها كورونا هي السبب الرئيسي في الانتحار. بزاف الناس كيف ما قلت من قبل كيتعرضوا لواحد الضغط، ولكن كيقدروا يبوف لو جيري، كيقدروا انهم يمشيو مع هذا الضغط هذا، وكيقدروا يوصلوا لواحد الحل اللي بلوز او موان ايجابي. ولكن الانسان اللي ديجا عنده واحد لي فاكتور دو فولنيرابيليتي، عنده واحد نقدروا نعطيو مثال، مثلا واحد الانسان اللي لون ديبرسيون، عنده اكتئاب، لكن عنده الخدمه ديالو خدام، عنده واحد الاصدقاء اللي كيشوفهم مره، عنده المقهى مثلا كان كيمشي ليه وعزيز عليه يتفرج في لي ماتش
ديال الكره ديجا عنده واحد الاكتئاب وعنده واحد المشاكل اللي دايره به، ولكن كيحاول يقاوم بالشكل اللي يقدر. فاش جات الجائحه مثلا تسدوا المقاهي، تسدوا لي سال دو سبور، الخدمه ديالو حبسات، وبالتالي فبزاف الحوايج اللي كان هو كيقدر يقاوم بها المشاكل اللي كانت عنده، الاكتئاب اللي كان عنده، كيفاش كان كيقدر يقاومه تسدوا عليه. هو حتى المساله ديال الادمان الا رجعنا لعلاش الشخص مدمن بهذا الشكل، الا رجعنا وبغينا نشوفوا مع الادمان يعني اون باراليل شنو كاين في الحياه ديالو الشخصيه، كنلقاو بان كاين هناك اسباب، كاين واحد التراكم ديال بعض المشاكل اللي مثلا ربما كانت تسببات في عند ذاك الانسان باش يكون عنده ادمان، تسببات في انه كان منعزل، تسببات انه كان ما تيبغيش يدخل الدار اصلا بزاف، يعني بالادمان وما تيبغيش يدخل الدار. وبالتالي فالجائحه، طبيعه الجائحه شنو خلاتنا نديرو هي اننا هذا الكونفينمون، يعني الحجر الصحي وانك خاصك تبقى في الدار، كيشكل واحد الضغط وكيسبب فعلا ربما يقدر الانسان يوصل حتى للانتحار، لكن ما خاصناش نحطوها يعني كسبب رئيسي. كنظن بانه واحد الوزير الماني اللي كان هو انتحر ديرنييرمون، مي يعني مهما كانت الظروف ديال الانسان، يعني مهما كانت لا كلاس سوسيال، كيف ما بغى يكون يعني فقير الانسان او غني، كيف ما بغات تكون الامور، كاينه المسائل اللي هي شخصيه وكتكون قبل ما تجي كورونا، اللي كتشكل واحد الهشاشه، واحد لا بريديسبوزيسيون ولا واحد القابليه على ان الانسان يدوز اللاكت، يعني يقدر يدوز الانتحار. اكيد بانه غادي تكون هناك صعوبات، واخا نخرجوا، واخا ما يبقاش الحجر، لانه واحد العادات عندنا غادي تبدل، كاين لي زابيتود ديالنا اللي غادي يتبدلوا. كنشوفوا النصائح من الاول منين جات الجائحه، كنسمعوا النصائح ديال انه الناس ما خاصهمش يسلموا على بعضياتهم، ما خاصهمش يزوروا الاقرباء ديالهم، ما خاصهمش يمشيو عند ما كاينينش القهاوي اكسيتيرا. ومالغري كو بزاف لي زاكتيفيتي لا رجعوا، بزاف الحوايج اللي رجعوا، راه خاص ديما كاينين واحد لي ميزور ابروندر اللي ما كانوش من قبل. فاكيد بانه هذا التغيير غادي يشكل واحد الضغط على الناس وواحد لو ستريس. كنعرفوا الا بغينا ناخذوا على سبيل المثال غير الاعراس مثلا، ما تقدر ما تكونش في واخا ما بعد الحجر الانسان الله يحفظ الله يسر الى مات شي حد، كنعرفوا كيفاش المغاربه كيواسيو بعضياتهم، وكيفاش شنو هي الطقوس ديال الحداد اكزاكتومون. يعني الناس كيبغيو يتعانقوا، يعني المغاربه كنعرفوا هاد العادات، الا ما تشوفوش واحد الاصدقاء يومين ولا 3 ايام كيتعانقوا كيتسالموا، سو سون دي زابيتود اللي عندنا يعني موالفينهم. فمثلا كيف ما قلت لك، غير الله يحفظ الا كان شي عزا مثلا ما يقدروش الناس يتباكاو ويتعانقوا، ما يقدروش مثلا حتى باش يغسلوا لو كور ديال لو ديفان، يعني الانسان اللي الله يرحمه اللي الا مات. فبزاف العادات اللي غادي تبدل، غادي تشكل واحد الضغط، لكن خاصنا نعرفوا بان هذه المسائل وهذه العادات اللي غادي تبدل راه ملزومه علينا ولا بد، لانه هي اللي غادي تمكننا من هنا لقدام باش يكون واحد التحسن وواحد النتيجه ايجابيه. الامور غادي تبدل، ولكن الناس خاصهم يحاولوا يحافظوا ما امكن على التوازن ديال الحياه العاديه ديالهم. يعني حتى منين كاين الحجر، النصائح اللي كيعطيو لي سبيسياليست هي انه يحاول الانسان يحافظ شي شويه على لو ريتم دو في، ما يبدلش النعاس ديالو فوقاش التوقيت، ما يبدلش يعني التوقيت الماكله ديالو. يحاولوا الناس انهم يحافظوا على لي زاكتيفيتي اللي يقدروا يديروا، الا ما قدرش الانسان يدير السبور مثلا، ما قدرش يديروا في الخارج، يحاول يديروا في الدار. انا شخصيا شفت شي عائلات مثلا اللي تجمعوا تيديروا بحال دي بيس تياترال. كاينين واحد ديرنييرمون كنت شفت واحد الاب مع الابناء ديالو كيلعبوا ولا كيديروا الموسيقى. يعني كاينين بزاف لي زاكتيفيتي اللي الناس ما يستهنوش بهم وما يقولوش زعما انا يلا ما نديرش هذا الشيء، لا ما عنده حتى شي معنى اكسيتيرا. يقدروا الناس انهم يديروا بزاف المسائل اللي تقدر تساعدهم في الحياه اليوميه ديالهم. وحنا وسط كنعيشوا يعني سواء وسط الحجر او من ما بعد الحجر، فكاينين بزاف لي زاكتيفيتي اللي يقدروا يديروهم الناس يعني وما يستهنوش بهم. ممكن اننا نجتازوا ان شاء الله هذه المرحله هذه اذا كنا متضامنين.